بص بقى اللقطة الجميلة دي. الشارع مقسوم اتنين كده، فواحد دخل عكس وقف كل الناس دي كده. بص بقى هو عايز يمشي، فبيحاول يهرب ازاي بقى؟ ده لازم يرجع كل ده. ولما شفت الموقف ده جه في بالي عدة أسئلة كتير جدا، أتمنى إن حد يرد عليا فيها. أولا، هو ليه احنا بنمشي عكس أصلا؟ يعني احنا أكتر بلد بتمشي عكس في العالم. ثانيا بقى، انت لو مكان الراجل اللي داخل مخالف ده تحل الموقف ده ازاي؟ هترجع بظهرك كل ده ولا تعمل ايه؟ تالت حاجة بقى، يا ترى اللي سايق العربية دي راجل ولا ست؟ ده السؤال اللي هستنى اجابتكم عليه. واتفرجوا بقى الموقف اتحل ازاي. بص وراء دي العربيات بقت قد ايه. هو ده اللي موقف الدنيا. يا نهار ابيض، العربيات بتكتر. هانت يا حاسس فعلا ان الفكره مش ولا معاك، بس واقف معايا. مش شايفه بس هي بس والله ما هي غلط، بس عشان بس كده احسن ما فكرش. بص بقى في الاخر واحده اخر اهو. هو لقطه جامده بصراحه. بصوا قد ايه العربيات بقت قد ايه، اصلا العربيات كترت قوي. ايوه فكت.